تعالى وركز معايا. الاهلي حسم صفقتين من العيار التقيل، صفقتين هيفرقوا بشكل كبير مع النادي. الاهلي بدأ يفكر صح في الملف المحلي، الاهلي بدأ يتحرك محليا بفكر مختلف وبيدور على اللاعبين اللي هيفرقوا مع الفريق، مش تعاقد مع اي لاعب محلي والسلام. بس قبل ما نتكلم على الصفقتين اللي الاهلي حسمهم، لازم نوجه الشكر لمحمد المكحت. محمد مضى مخالصة مع الاهلي وتنازل عما يقرب من 12 مليون ريال. كل التوفيق لمحمد فيما هو قادم. تعالى بقى نتكلم عن الصفقتين المحليين اللي الاهلي تعاقد معاهم. الاهلي تعاقد مع صالح ابو الشامات قادما من نادي الخليج، صفقة مختلفة تماما، لاعب عنده حلول فردية رائعة، لاعب مختلف عن اي لاعب محلي اخر تعاقد معاه الاهلي. صالح لعب مع الخليج في 30 مباراة من اصل 34 مباراة في الدوري، سجل فيهم هدف وحيد وصنع 6 اهداف وحصل على تقييم عام 7/10. لاعب سنه صغير وهيكون مكسب كبير للاهلي. ومش بس دي الصفقة المحلية اللي الاهلي حسمها، لا ده الاهلي فجر قنبلة من العيار الثقيل في الملف المحلي، وبقيت قريب جدا من التعاقد مع محمد عبد الرحمن لاعب الاتفاق مقابل مبلغ مالي للاتفاق وانتقال زياد الغامدي للاتفاق. محمد اضافة كبيرة جدا للاهلي، لاعب مختلف وبيعرف يخلق لنفسه مساحات، ده غير قدراته الدفاعية. الاهلي كان بيعاني على المستوى المحلي وما كانش فيه دكة بدلاء قوية تقدر تسند الفريق. حاليا الاهلي شغال على الملف ده، وتعاقدات الاهلي في الملف المحلي بقت قوية جدا. اتمنى الاهلي يستمر في الملف المحلي وكمان يشتغل على الملف الاوروبي او الملف العالمي او اللاعبين الاجانب، ونشوف لاعب او 2 أو 3 من اللاعبين الاجانب اللي هيفرقوا مع الاهلي ويكونوا لاعبين من لاعبي الفريق. اكتبوا لنا في الكومنتات رايكم في تعاقد الاهلي مع صالح ابو الشامات ومحمد عبد الرحمن. في النهايه كل التوفيق للاهلي فيما هو قادم. يعطيك الف عافيه اخي الكريم. بعد اذنك لو جالك الفيديو دعمني بلايك وشير واشتراك في القناه. كان معاكم اخوكم احمد خالد وبرنامج خليك في الملعب. سلام عليكم.